السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جايب لكم حلقة جديدة من سلسلة ماينكرافت، وهذه الحلقة الأولى يا شباب. يعني راح نسوي ماينكرافت سلسلة. خليني يعني اطب على ماينكرافت. هاي هي ماينكرافت تقريبا أصلية، وهذا حرب البيض وهاي حرب السريع. خلينا فيها نطلع منها. يلا نسوي عالم راح اتطور وحدي بيه احسن من ما نظل، يعني بسرعة تتطور. فيعني اكره شي ترتيبات ولا التمخرط والتمضرب هذا. يعني هاي يعني نكتب فد الارقام، يعني اذا تردون وقفوا الفيديو سووا يعني ارقام اذا حبيتوا يعني العالم مالتي. شباب مثل ما قلنا لكم حسنيا واني وعبد الله يعني نجفيين وعراقيين. ليش يعني مسمي روحي صائغ العراقي؟ العبها يعني على الجوال، يعني انكسرت، يعني لا ما انكسرت، بعد يعني حاسبتي. هذا هو العالم. خلينا نمشي نسوي. اوه يعني والله عالم خرافي. اللي بعدين يعني نبني بيت بسيط، بس خلينا يعني ندور شو شني في الاشياء، نتعرف على العالم، يعني نستكشف ايش بيه ما بيه. خلينا اكيد بيه. لا ما راح اركض، لا والله اركض. مو هسه يعني وقت الطعام الاكل. خلينا يعني اكسر خشب. شفنا شنو هاي؟ حسنين ليش طبيت؟ خليني اطفي الاتصال مالتي هسه يطلع. اهلا صادق، تريد تطب يعني سيرفري؟ طبيت. هسه انت طالع. ليش؟ اريد واحدة تطور بيه وذن الشغلات. نلعب سوا بسيرفر. لا يعني مليت ذن الزوجي وهاي السوالف. زين والله شلون تلعب السيرفر وبلاش اسمه شيء؟ ليش العب؟ عشبك يعني طبلي؟ ما اريدك تطبلي. طبعا شباب المتابعين صادق انا سويت قناة جديدة راح انزل. يعني تراكتها قناتك؟ ايه ذيك راح. شو اسمها الجديدة؟ العراقي Games. يعني خوش اسم. اخ والله راسي انفشخ يعني بالكرسي. وصادق بس مو نفسه. شباب يعني احنا عندنا حواسب بس يعني بعناها. واني هم السلام عليكم، شكرا صور. شباب، ان شاء الله طيبين. وياكم حسنين من قناة العراقي Games. اليوم يا شباب سويتي قناة؟ العالم جديد والقناة الجديدة. خلينا ندخل على عراقي بس بالي بعدك ما سويت. كرافت. وانا سيرفر عالمي. طبينا عليه. طبعا شباب اليوم شباب انا حقطع الفيديو، مو نفس العالم. راح اقطع الفيديو وارجع لك. رجعت لكم يا شباب بعد انقطعت الفيديو وسمعت صوت الوجه. خلني نفلت. شباب يعني انا جديد ماينكرافت ما ناشر عنها ابد، قبل شوي يعني نزلت. يعني فد لعبة حلوة. شباب راح اجمع يعني الخشب خلف الكواليس. سمعت صوت الوجه فبطلت ما اريد. هاي شنو هذا؟ من ساعة سمعت صوت. طبعا بعالمي. قرية؟ ايه اريال بي الثلجي سيرفر. الحلقة الثانية انت؟ خليني يعني اصنع اشياء. يعني انا العبها على الجوال مثل ما قلت لكم. هذه ايه خرب خرب طلي طلي طلي. هلا بيك يا طلي. شباب يعني هذا التحديث مثل الكمبيوتر يلعب الجوال. اللي يريد يعني الراد يريد يلعبها، الحباه يشوفها فيديوي، اللي حباه خليه يقول، واللي يريد يعني يسوي سيرفر حرب السرير خليه يقول. ما صار. زعطوه زعطوه. علسوك. قتلني الكلب. بس انا حقت اللي بقرة هايشة. ايش صار؟ شباب كتبوا لي يعني بالتعليقات احكي مثل حكينا. اي فحل كول كول كول. وانا وين رحت من البداية؟ هاي ليش؟ شباب راح من المقطع وراح اسوي عالم جديد لان هذا كثير عالم ان شاء الله اطور بيه. نروح. هاي ليش تعفط؟ خلك وصلنا المقطع هذا مو خوش عالم مال القرية. دور لك عالم حلو. هي هاي يعني راح احطه معول عمود هذا الكول من الفحم. والله خرافي. قطعت التصوير راح يعني راح تعيد؟ هيك بطلت هذا مقطع مالي. طبينا الماي. اوه والله ماي يعني خرافي. مع السلامة شباب. ما نحتاج coal. لا والله احتاج بنخنز جوا. فيلا شباب هذا كافي العدد يعني. طبعا انا ححاول ادور هاي مال شو اسمه. شنو هي؟ هاي اطلع وجهي بالماينكرافت ادورها. دورها ولا عرفتها قيل لحد يعني راوي وجهي للشباب ولو شافوهم منه. صنعت الاشياء، صنع من حللت الخشب. شباب يلا اني شكلي بعدين راح انهي الحلقة، بس خلينا نخشخش وهلي في معنى. شباب هسه تقولوا لي يعني سويها 20 دقيقة 29، ما احب يعني اسويهن هيك لان يعني ملل يصير بالفيديو ملل. تقومون تكرهوا وتعوفون اشتراك وتقومون يعني تعيبون تقولون هذا فاشل. شباب انا يعني شو اسوي بالقناة؟ هي القناة الكم، ما اريدها اصلا القناة، القناة الكم وانا على حسابكم ابشر. بس يعني اعطونا لايك وذن السوالف واشتركوا بقناتي. بعد لصفة واحدة بس خلينا ندور. شنو اعطينا لو بلوكة. يلا خلينا نوقف. دحوط شباب. يلا خلينا ندور بس خروف واحد بس، والله ما راح يصير الليل بس خروف واحد صعب يعني هاي، بس اظن ما راح القى خروف. اذا ما حصلنا خلف الكواليس القى خروف، لان يعني نقطع التصوير. شوف يلا شباب شكلي انا الحلقة هنا، اتمنى تشتركون قناتي وقناة حسين العراقي وعبد الله العراقي. مع السلامة.